خمسة الانواع ديال الكلاب اللي كيشبهوا للدياب، والاخر رد البال منه. المرتبة الخامسة عندنا le malamute، من اقوى واكبر الكلاب اللي كيتستعملوا في الجري على الثلج. الدراسات الجينية ماشي كثيرة، ولكن العلماء متفقين بانه قريب بزاف للذئاب. المرتبة الرابعة le husky، الجينات ديالو كتشبه بزاف le loup ديال التايمير، هو نوع ديال الذئاب كيعيش في اسيا الشمالية. والمرتبة الثالثة عندنا le shiba inu، صغير في الحجم وكيشبه شوية للثعلب، عنده تشابه جيني كبير مع الذئاب اليابانية. المرتبة الثانية عندنا le chien loup de Saarloos، race hybride تخلقات في 1935 من خلط ما بين un berger allemand و un loup gris sibérien. بعض المصادر كيقولوا بان الجينات ديالو فيها ما بين 18 حتى 33% من الجينات ديال الديب. في المرتبة الاولى عندنا le chien loup tchèque، جا ما بين un croisement entre le berger allemand et le loup de Carpates، عنده تقريبا 30% من الجينات المشتركة مع le loup gris. باختصار كاينين كلاب فعلا نصهم ذئاب كيحتاجوا تربيه خاصة ورد منهم البال. قول لنا في les commentaires واش عندك شي race من هادو ولا كتعرف شي race اخرى كتشبه للديب.